الله، أي عودة قناة العندليب، الحمد لله عودة القناة، وسميناها عندليب الهلال لأن الهلال هو وش السعد علينا واحنا وش السعد عليه، فسميناها عندليب الهلال مع العودة. الحمد لله القناة دي ما كانتش موجودة على اليوتيوب، والحمد لله ربنا كرمنا قدرنا نرجعها. عندليب الهلال بإذن الله بيقول لك موعد مباراة الهلال السوداني والبوليس الرواندي الأربعاء 26/11 الساعة 6 بتوقيت السودان. أيوه نفس الموعد بتاع مباراة منتخب السودان للأسف ومباراة منتخب لبنان، ولكن هنذيع طبعا مباراة الهلال السوداني ضد البوليس الرواندي، طبعا لان عارفين الناس كلها عايزه تتفرج عليها عشان دي مباراة يعتبر استعداديه، هي مباراة رسمية في الدوري الرواندي ودي اول جولة في الدوري الرواندي رسميا، ولكن هي برضه في الاول في الاخر هي مباراة استعداديه لمباراة سانت لوبوب الكونغولي يوم الاحد القادم. جاهزين يا ابطال؟ المباراة ان شاء الله منقوله باذن الله، هتكون الساعة 6 بتوقيت السودان، عشان لسه الناس لسه ما تعرفش هي الساعة كام. هتكون الساعة 6 بتوقيت السودان على قناة بيت الهلال TV على اليوتيوب. اكتب على اليوتيوب بس بيت الهلال TV، هيظهر لك العندليب وبيجيب لك كل الماتشات وكل مباريات الهلال السوداني في افريقيا في الدوري الرواندي، بث مباشر باذن الله، وهتلاقي البث موجود باذن الله. فاحنا ايه بننشط الدنيا معاكم، بننشط القناة ان شاء الله، اللي جاي كله خير واللي جاي كله باذن الله خير للهلال السوداني ولحبيبكم العندليب. بشكركم جدا جدا، باركولي على استرجاع القناة، بحبكم جدا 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 والله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.